السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. إذا فهو مفيد جدا خصوصا لتلاميذ المستوى الخامس وأي واحد بغى يعرف شي حاجة على الفرنسية، يعني يتعلم شوية ديال الكلمات وهذا كيفاش يعبر ويكون عنده ان باجاج، يكون عنده واحد معجم ولا يعني بزاف ديال الكلمات باش يبقى يستعملهم في أي فرصة تعطات له في اللغة الفرنسية. إذا نبداو على بركة الله. إذا هنا عندنا ان ديالوج، عندنا حوار اللي غادي تقراوه نتوما المستوى الخامس. ملي كنشوفوا هذا الحوار هنا، إذا ماشي غير ديال المستوى الخامس، حيت الموضوع ديالو يقدر يكون في أي مستوى آخر. لو تيم ديالو إذا هذا كيهضر على اش من مجال، كيهضر على لونفيرونمون يعني البيئة. مزيان. لو تيتر ديالو لا بوليسيون، العنوان هو التلوث كما كتشوفوا هنايا في الصورة. شنو كتلاحظوا في الصورة؟ إذا ديكرير اي انفورمي، الهدف من هذا الديالوج هو يعرف التلميذ، تعرف انت انك توصف داكشي اللي كتشوفو، توصفو، تبقى تشوف فيه وتقول شنو كتشوف. ديكرير اي انفورمي يعني تعطي شي معلومه. مفهوم؟ عقلوا على هذه حيت غادي نوصلوا ليها. لو كونتكست، اذا علاش كيهضر هذا الديالوج كامل، نشوفوا علاش كيهضر. ان بوتي غارسون، واحد ولد صغير، اي سا سور واختو، راه كيبانوا هنايا في الصوره كتشوفوهم. فين كاينين؟ سون او بالكون، كاينين في البالكون. ياك مزيان، اتفقنا. دو لور ابارتمون، ديال البارتما ديالهم، كاينين اذا هما كيطلوا من الفوق من البارتما ديالهم. اش كيشوفوا؟ شنو كيشوفوا؟ اذا هذه لا فيل، شنو كنشوفوا في هذه لا فيل؟ الا طرح علينا مثلا استاذ qu'est-ce que tu vois dans cette image, qu'est-ce que tu vois, qu'est-ce qu'il y a sur cette image? Un garçon, une fille, ils sont dans un balcon, يعني عندنا ولد وبنت كاينين في un balcon. مزيان. on voit des véhicules, on voit des véhicules يعني العربات جمعناهم كاملين. او الا بغيتي تخصص تقدر تقول on voit des voitures ولا des camions, des voitures ولا des camions, des autobus، كاع داكشي اللي كيكون في لي مويان دو ترونسبور، الوسائل النقل. مزيان. on voit des maisons, des bâtiments، ياك المنازل كنشوفوا منازل. ياك on voit la rue, on voit les fumées يعني الدخان. ياك مزيان. اذا نشوفوا الديالوج شنو كيقول، ومن بعد ما تقرا الديالوج غتعرف الشخصيات ديال هاد النص. هما هاد جوج اطفال، البنت سميتها سليمه و الولد سميتو امين. مزيان. إذا ملي نسمع السؤال quels sont les personnages de ce dialogue، les personnages de ce dialogue، شكون هما الشخصيات ديال هذا النص؟ les personnages هما ils sont أمين و سليمة. مزيان. إذا نبداو نشوفوا سليمة شنو قالت. أمين regarde la rue est pleine de voitures. أمين شوف la rue الطريق عامرة بالسيارات، عامرة pleine de voitures، عامرة بالسيارات. شنو كدير سليمة هنا؟ كتوصف لينا الطريق كي دايره الطريق. كومون إلي لا رue، كي دايره الطريق؟ إلي بلان دو فواتور، هي عامره بالسيارات. عامره يعني بلين، داكوغ. السيارات هما لي فواتور. كيسكي بروفوك ان تيل امبوتياج، كيسكي بروفوك شنو اللي كيتسبب ان تيل امبوتياج؟ يعني بحال هاد الازدحام هذا ديال السيارات اللي كنشوفو. امبوتياج يعني داك الازدحام ديال السيارات. امين غيجاوبها قال لها tu dois savoir، خاصك تعرفي سليمة كيلي 2h30، خاصك تعرفي يا سليمة بلي دابا راه 12:30 يعني وقت الظهر. ياك إلي ميدي، إلي 2h30. ياك مزيان. 12:30 سي لور او بليزيور بيرسون، هي الساعة اللي بزاف ديال الناس، بليزيور بزاف، بيرسون الناس، غونتر شي زو، غونتر يعني كيرجعوا لدارهم، شيزو كيرجعوا لديورهم. منين جاو من الخدمه. مفهوم؟ كيجيو من الخدمه، من المدارس الى اخره. دون لور فواتور بيرسونيل يعني كيرجعوا من الخدمه ديالهم عبر اش او بواسطه اش؟ دون لور فواتور. شنو هو فواتور؟ هما السيارات. بيرسونيل هي الشخصيه، يعني السيارات الشخصيه، يعني كل واحد كيركب سيارته. مفهوم؟ مزيان. غنفهموا علاش كل واحد وسيارته، داكشي علاش عامر طريق بالسيارات. سليمة قالت ليه أمين tu vois toutes ces fumées. أمين واش كتشوف؟ tu vois كتشوف
توت سي فيمي كتشوف كاع هاد الدخان كامل كيديجاج لي فواتور اللي كيخرجوه السيارات، كيخرجوه لي فواتور السيارات. امين قال لها اي وي شفتو اي وي سي اون دي برينسيبال كوز يعني الاسباب برينسيبال رئيسيه، يعني قال لها هو من واحد الاسباب من بين الاسباب الرئيسيه دو لا بوليسيون ديال التلوث. لا بوليسيون هي التلوث، لا بوليسيون ديالاش دو لير، التلوث ديال الهواء دون لو موند في العالم، يعني العالم كله كيعاني من هذا الشيء ديال السيارات والدخان ديالهم. مزيان. سليمة il se trouve que la pollution قال ليه اذا هو شنو دار هنايا؟ امين قال لها سي اون دي برينسيبال كوز دو لا بوليسيون دو لير دون لو موند. شنو دار؟ عطانا معلومه. سليمه ملي قالت tu vois toutes ces fumées que dégagent les voitures، واش شفتي هاد الدخان اللي كيخرجوا السيارات؟ شنو كدير عاوتاني؟ كتوصف لينا داك الشارع. مزيان. وملي جاوبها امين قال لها خاص تعرفي ان الناس كيدخلوا في هذا الوقت لديورهم، هو شنو دار؟ عطاها معلومه يعني انفورمي. وسليمه شنو دارت ديكريغ يعني كتوصف. شنو درت سليمه ملي قالت il se trouve que la pollution de l'air est la responsable؟ قالت لي la pollution de l'air التلوث ديال الهواء est la responsable هي المسؤوله responsable de nombreuses بزاف nombreuses maladies الامراض مالادي ريسبيراتوار. اش من امراض؟ ريسبيراتوار ديال التنفس، الامراض التنفسيه. شنو درت هنا؟ عطاتنا معلومه الى انفورمي. اذا l'information اللي عطات سليمة c'est que la pollution de l'air est la responsable de nombreuses maladies respiratoires. التلوث ديال الهواء هو المسؤول على بزاف ديال الأمراض التنفسية. مزيان. أمين c'est tout à fait cela قال لها بكل تأكيد هذا الشيء اللي كاين. les gens doivent utiliser الناس doivent خاصهم utiliser يستعملوا اش d'autres moyen يعني وسائل دو ترونسبور النقل، وسائل نقل أخرى دوتر هي أخرى، وسائل نقل أخرى دوتر مويان دو ترونسبور نون بوليون اللي ما كتلوثش، ياك اللي ما كتلوثش نون بوليون كوم بحالاش كوم يعني مثل لي ترام كوم لي ترام ترامواي مثلا كيخدم هو باش بالكهرباء. مزيان. وما كيلوثش الهواء ما كيخرجش الدخان. وشنو اخر؟ لي فيلو الدراجات كما كيديروا بزاف ديال المدن في العالم وحتى في المغرب عندنا مدن كيستعملوا بزاف الدراجات الهوائيه لي فيلو. مزيان حيت هما ما كيلوثوش وكتكون عندنا المدينه نقيه. مزيان. اذا كنتمنى انكم فهمتوا لو ديالوغ وشنو كيقول وتقدروا تعاودوه 2 مرات 3 وقت ما بغيتي تشوفوا باش تعقل على كاع هاد المعلومات. شكرا لكم والى اللقاء في فيديو آخر.